زاني رونق أعلى معدل في الجزائر 19.70. أول مرة نشوفوا الدولة الجزائرية دير احتفال كما هذا وتحتفل بتلميذ نجح في البكالوريا. وزيد حاجة ملاحة دارتها الدولة الجزائرية، دارت احتفال كما هذا وكرمت التلميذة زانية رونق. الله يبارك ما شاء الله، طفلة دي خوتي تستاهل، وذو هم الناس اللي لازم ندعموهم، ذو هم الناس اللي نفتخروا بهم، وذو هم الناس اللي يمثلونا احنا كجزائريين، وذو هم الناس اللي نسحقوهم في المستقبل تاعنا كجزائريين. وان شاء الله نتمناو لها تحقيق المزيد من النجاحات، وان شاء الله نشوفوها في مراتب عليا. ومش يروحوا ندعموا خوتي الرقصات في تيك توك وجماعة كبس كبس، اصلا احنا مش نحكيو عليهم parce que مش هما الموضوع تاعنا. كما قلنا خوتي طفلة دي زانية رونق تستاهل، وربي يبارك لها ان شاء الله خوتي. وان شاء الله نشوفكم كلها في مراتب كما دما، ونفرحوا بكم كلها كما هكا. Malgré اول مرة نشوفها في الجزائر دي الحاجة تاع الدولة الجزائرية تحتفل بتلميذ، mais حاجة ملاحة. انا واحد من الناس عجبتني هدية باش تحفز التلاميذ تاعها. وكما قلنا خاوتي ربي يبارك لها ان شاء الله، وفرحنا لها كلها من قلوبنا، وربي يدومها فرحة علينا ان شاء الله.